أخت إلهام من الأردن. نعم. تفضلي. مساء الخير. مساء الورد. دكتور جمال، عندي سؤال لو سمحت. تفضلي إلهام. بالنسبة لآلام الذبحة الصدرية، أيوة، تختلف أعراضها من النساء للرجال؟ آلام الذبحة الصدرية عادة ما بتختلف ما بين الرجال والنساء، يعني الشكوى بتكون واحدة، ولكن قد يكون هناك البعض لا يستطيع أن يصف بدقة هذه الآلام بحيث أنه يخلطها مع أعراض أخرى، وبالتالي على الطبيب أن يستبين من خلال الفحوصات إذا كانت هناك مثلا، إذا كانت هذه الأعراض اللي بيشكي منها المريض هي عبارة عن آلام سببها الذبحة الصدرية أو نقص التروية القلبية. مثل إيش هاي الأعراض ممكن؟ يعني هو بشكل عام مثل ما قلنا ما في فرق ما بين الرجال والنساء، ولكن الأعراض بشكل عام يعني ممكن بعض المرضى ما يوصف الألم بشكل دقيق. ألم الذبحة الصدرية هو ألم لا يمكن تحديد مكانه تحديدا، يعني صعب انه يأشر برأس الأصبع عليه، ما بيقدر يقول هون الألم بصير فقط تحت هذه المنطقة. هذا مش ألم الذبحة الصدرية. ألم الذبحة الصدرية هو صعب تحديد مكانه، عادة ما بأشر بشكل دائري أو أحيانا بشكل صاعد نازل من خلال الكف بهالطريقة هاي، يعني صعب تحديد مكان هذا الألم. بيكون ألم ممتد إلى مناطق مختلفة من منطقة الصدر، وأحيانا يمتد هذا الألم مثل ما قلت إلى الجزء الداخلي من الذراع الأيسر أو الذراعين أو الكتفين عموما، وأحيانا يصل هذا الألم إلى الخنصر الأيسر يعني. وفي بعض المرضى بيمتد هذا الألم إلى العنق إلى الرقبة، ويسبب لهم آلام اختناقية أحيانا، يعني بحسوا إنه إشي بخنقهم هذا الألم، يعني هم بيستغربوا طبيعة هذا الألم اللي حسوه. وعادة ألم الذبحة الصدرية ما بيجي قوي منذ البداية، عادة يعني مثل ما بيقولوا الإنجليز builds up، يعني بيجي بشكل متزايد تدريجيا، يعني خلال 10 ثواني شوي شوي ببلش بيزيد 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 عبال ما يوصل للذروة، وبعدين بخف شوي شوي كمان، يبدأ تدريجيا وينتهي تدريجيا كذلك. هذا هو خصائص ألم الصدر الناتج عن الذبحة الصدرية بشكل عام. شكرا لك. شكرا لك. أهلين ست إلهام، يا مرحبا. إذا مثل ما قلنا، إذا كان الألم ألم ناتج عن الذبحة الصدرية بيكون بيوصف المريض بشكل ثقل في الصدر، ثقل في الصدر أو حشرة في الصدر أو كتمة في الصدر أو حرقان في الصدر أو ألم ضاغط في منتصف الصدر، بقول لك زي البلاطة يعني بحسه في منطقة الصدر، ولا يمكن تحديد مركزه بالأصبع. هاي خصائص ألم الذبحة الصدرية أو ألم الناتج عن القلب، الشرايين التاجية تحديدا يعني. بينما ألم الناتج عن العضلات وبالذات العضلات ما بين الأضلاع القفص الصدري هو عادة ألم يمكن أن يحدده بالأصبع، رأس الأصبع بحدد موقعه تماما، وعادة بيكون ألم ناخز يعني زي رأس الدبوس، يعني بنخزه بنفس المنطقة اللي بيكون فيها منطقة التشنج في عضلات القفص الصدري، وهذا ممكن تحديده أكثر معظم الأحيان بيكون بأشر تحت الحلمة اليسرى في منطقة القفص الصدري. أحيانا بيكون نفحات الهواء أو آلام مفاصل القفص الصدري بتسبب آلام في مناطق مختلفة من منطقة الصدر، وبتزيد هذه الآلام مع حركة القفص الصدري أو حركة الصدر يمنة أو يسرى، أمام أم خلف، يعني حركة الجذع، كلما تحرك الجذع كلما زاد الألم. ألم إذا كان ناتج عن منطقة تشنج عضلي أو منطقة التهاب في مفاصل القفص الصدري، قد يكون هذا ناتج عن مثلا التهاب روماتيزم في مفاصل القفص الصدري. أحيانا بيكون التهاب غشاء الرئوي
أو البلوري يعني عفوا. غالبا ما يوصف هذا الألم بطعنة سكين، يقول لك زي رأس سكين هيك تضرب في منطقة الألم. هاي خصائص ألم التهاب الغشاء البلوري. عادة ما بيكون هذا مصاحب للفحات الهواء عموما، النزلات البرد أحيانا، التهاب القصبات الهوائية أحيانا أخرى. وإذا هذا الألم بشكل عام بزيد مع السعال، بعكس ألم الذبحة الصدرية اللي ما له علاقة بالسعالة، يعني ما بزيد مع السعلة وبزيد مع أخذ النفس، بعكس أيضا ألم الذبحة الصدرية اللي ما له علاقة بالتنفس. ألم الذبحة الصدرية ما له علاقة لا بالتنفس ولا بالسعال. الألم اللي له علاقة بالتنفس والسعال هو ألم العضلات، ألم عضلات القفص الصدري، أو ألم الناتج عن التهاب الغشاء البلوري المصاحب لنزلات البرد أو الذي يحصل بعد نزلات البرد. احنا بنسأل كثير من الأحيان هل صارت مثلا لفحة برد أو نزلة برد في الشهر اللي سبق حدوث العرب أم لا.